لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي امتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي، وبأتم الصحة والعافية. وكما العادة نصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عليه أفضل الصلاة والسلام. الغزالات ديالي جيت معكم في هذا الروتين ديالي، هذا الروينة ديالي. راه شوفوا حالتي كي دايرة، ما تديوش على العكفة لأن البنات راني مرونة. وأخيرا جا عندي المعلم اللي غادي يصايب لي ديك البيت اللي على برا البنات. كيف ما قلت لكم من قبل، السيد الاول خوابيه ما تفاهمتش انا وياه، يزيد عليا في الثمن. ما استطعتش نعطيه الثمن اللي قال لي. عصي ماما. ما استطعتش نعطيه الثمن اللي قال لي البنات. الحمد لله لقيت واحد السيد اخر. المهم خليكم معايا، تبعوا معايا، هو غادي يبدا لي دابا ان شاء الله. واي حاجه درتها انتم معايا، ونتمنى نكون ضيف على قلوبكم. ما تنساونيش من لي لايك ديالكم كما العاده، تعليقكم الزوينه. الله يرحم لكم الوالدين والله يجازيكم بخير. ما تديوش على التصوير، ردوا عندي ناقص شويه البنات، وخليكم معايا للاخير. جزاكم الله كل الخير، الله يسهل عليكم. وهنايا هانتوما كتشوفوا كيخلط ليا في هاد، كيقول لها الحجر سوا، ماشي بصلانه، شي واحد التراب. هو التراب هو كيكون بيض بحال ماء الكري ولا ما نعرف. المهم هو خلطو ضربوا بهذيك الماكينه. البنات هنا هاد السرجم هو اللي وريتكم، غنضطر نسدو. دبرت لي على دوك الياجورات، دزتو هاد الياجورات هادو باش غنسدو. ما عندنا ما نديرو بالمشاكل مع الجيران. قال لك هذيك البلايصه ديالهم اللي تخليني نخليها. المهم حتى الاخير ونشوف واش غندير السرجم ولا لا، مع انه خصنا السرجم في داك البيت حيت لحقاش سخون بزاف مع كاين القصدر الفوق. المهم من هنا لتما يكمل لي بعد السيد يسد لي السرجم ويكمل لي هذا البيت ان شاء الله. ونشوفوا خطوه بخطوه اي حاجه درتها. والله يا البنات راني فرحانه وما قدرني فرحه وحق الله العظيم. واقفه عليه بحال تقولوا شي حاجه غاليه وخايفه تضيع مني. والله القسم هي ما كاينش مغلى من الصحه بالنسبه لي انا دابا وبنياتي، ولكن حتى هادو بالنسبه للبيت لبنياتي وفين جلسوا انا باغا نحس بداك الجو. انا راه عندي لاكور وبيت فيه وكريسه هول زعما هول. قولوا لي مديحه كتحلمي. الحمد لله حتى حاجه ما بعيده عند الله. خليكم معايا. وانا الغزاله ديالي دخلت درت للسيد قهوه. قال لي ديري لي قهوه، قلت له واش ندير لك اتاي ولا قهوه؟ قال لي ديري لي قهوه. بسم الله. هما هنايا مولوعين بالقهوه البنات. جاني الكاس بحال غادي يطرطق الكاس. لا البنات نورمال مورا القهوه فاش كيحطوها للضيف ولا شي واحد راه كيحطوا الطباسل من التحت. انا غير عندي البلاطو الصغير ما بغيتش نبقى ما كاينش بلاصه ديال الطباسل حطيتها ليه لانه اصلا هو راه غير كيخدم على برا. غنحط كاس وحده ايوا نعطيه القهوه ديالته ان شاء الله ونكملوا شغلنا. فرحانه امتى تكمل لي هذا البويت ان شاء الله يا ربي. بسم الله. قلت لكم سد لي داك السرجم هو الاول. دابا يتسنى ينشف غير شويه، ما عرفت شنو غادي يدير. احطهم هون. اي حنا البنات الحيط بغيت زعما نديرو ديريكت، ديك ماشي خارج شي داخل، ما عطلي ما عرفت. وباغا نسد هذيك الحويطه داك الصغيور راه هو. راه السيد كيضرب قال لي وخايف الحيط يطيح ليا. هذا الحيط حيت لحقاش غير هذا الياجور الحمر. هاتشوف التراب، الدار وليت عندي كل التراب. هاد الايامات راه كنتجفف في الدار صباح وعشيه والله القسم. قال لي عندك الحيط، شوف فريمون الحيط عوج البنات. المهم شويه بشويه نشارك معاكم. بغيت امتى نسالي ان شاء الله وندير معاكم النهايه كي غادي يطلع البيت ان شاء الله. يلا اي حاجه هانتوما مع اختكم. تبقى لي هذا من برا تو خصو يضرب لي ليه هذاك سميتو. قال لي اختي، قال لي هادشي عندك مبهدل هنايا شوفوا. قال لي خصك الصوا هذاك التراب بزاف. قال لي خصك تزيديني واحد 4 د الخناشي الله يقدوك تمايا. وعاد باش من اللور قال لي غياكل لك بزاف ديال
ديال داك اللي كيملسوا به حاضر سوا، وما نعرف تنشوف. المهم خليكم معايا، ليتا معطلي ما عرفت. الحمد لله. يلا هنا نخرج عنده. هادو الخناشي هما اللي قال لي تزيدي لنا 4 منهم هادو. بسم الله. يا بسم الله. شفتوا نتوما راه بسم الله. خرجنا الضو على هنايا. لا هادو بغيت باش نسدو من البنات. دقيقه ابي هوني مو بدي افتح الطاقه الشباك هوني يعني، فاهم علي؟ بيجي هون الشباك او هالطرف. الطرف ولا هالطرف؟ يمكن لا هالطرف هذا يجي الشباك من هون هذا الطرف. برجع الشباك لهون. هون يعمل لي بس شغل لي انت اليوم هون لما اجيب الحاجر سوا وبنكمل هون بس هيك. وش يرحم ابوك بس على الخفيف لانه حالته حاله. وهنايا البنات ما جابش حتى السلم السيد، وهنايا والسرج مسديناه. شفتوا؟ ايوا الحمد لله. مهم تيكملها ان شاء الله ونشوفوا كي غادي تجي. المهم نعدي واش ما قسم الله والحمد لله. عيط عليا دقيقه بس. يا بسم الله يا بسم الله. ابي شو عملت لك اياها مثل الديكور. يعني هلا ما أصير ادهن عليه وش بويه من برا؟ بصير. ايه عملت لك اياها ديكور موديل. عملت لك اياها موديل تعال شوفي. بلاش ندرج في هذا الموديل. خليكم معايا نشوفوا الموديل بركي يلبط ويحط تما بحال كيطلع الحنه يوردها او قال لي موديل. تسناو نشوفوا هذا الموديل اخواتاتي. جيو تشوفوا معايا الموديل. كاين غطلي بلاتي سنهبط عنده ان شاء الله. يا فرحي ويا سعدي على الموديل. يا فرحي يا سعدي على خربيقه زربيقه. هذا ديكور نعمل معك. ديكور والله بنحكي والله. هذا عم ياخذوا المتر بلاوي بكره. شوفي البويه والله العظيم. قال لي هذا بحال الموديل. قال لي كتخدم هذا الموديل بحال هكا باش يعني مشان ما ياكل كثير سوا باش ما ياكلش بزاف ديال سميتو. حيت قال لي ما بغيتش نخسرك السيد الله يرحم لي الوالدين. ممكن ما جا المهم باش نغطيو صافي. وضايله من هالجنب ابي من هوني. ايوا قال لي تكملي تبغي من الفوق ان شاء الله. من عندك ورقات دفتر واي ورق يلا البنات نعطيه الاوراق. وها حنا ديالي رجعت هادشي كامل هنايا. هادشي ما عرفتش كيفاش غادي نديرو. واش غنديرو شي براسي ولا ما عرفت. والله ما عرفت البنات بالله. وطلبت السيد الله يرحم لك الوالدين تبقى واحد شويه من هاد الخنشه حيت ما غيصلحش يخدم لي الحيط من اللور دابايا لحقاش الظلام. حيت السيد كنت كنتسناه حتى كمل خدمته. هو واخد ورشه كيخدم في الورشات الكبار كبير الله. قال لي هادشي عندك حتى نكمل خدمتي وجي عندك. هادشي علاش جاي عندي دابا معطل. قلت لي اخويا ضرب لي غير هاد الحيط بحال هكا باش نسالي. ما عندي الصباغه داك السطل كبير غتشوف عندي الصباغه باش نضرب هاد الحيط كامل البنات في الكري ديك الصباغه. وهنا مع الرطوبه قال لي عندك الرطوبه بزاف. هانتوما شاف لي حتى الدار البنات قال لي دار كلها قال لي خصها تعاود. قلت ان شاء الله كلشي رطوبه ان شاء الله يكون خير يا ربي. المهم مرصاي بنتي تموت على المرصاي. وانا من بعد ما كمل لي السيد ديك الحاجر سوا داك بحال السيمه اللي طلع لي الحيوطه صافي مشى فحالاتو اخواتاتي. ونجمع دروينه وهاد التراب بقى كلشي مفرز في الارض. المهم طلع لي داك الحيط الله يرحم ليه الوالدين. هذاك الحيط ما كانش دايرو معايا بالصراحه. الله ورضت الوالدين ما كتبش يلاه مع الاولاني اللي ما تفاهمتش معاه. وجا هاد السيد شاف الوضع وشاف كلشي ومسكين دار معايا مزيان الله يرحم ليه الوالدين. صافي ضرب لي ديك البلاصه كلها تيغطاها ليا باش تنشف. قال لي غير تنشف وتسقيها ترشي عليها الماء باش ان شاء الله باش نبغي يصبغ لي داك البيت يطلع لي حتى هاد الكولوار كامل. لحقاش انا البنات داك السيد الاول قال لي جيبي اللون الكريل في الصباغه. نضت انايا مشيت كحلتها قال لك جات تكحلها عماتها ولا ما عرفت شنو. جبت داك الكري فونسي بزاف. ومن شاف هاد السيد دار فيا قال لي لا ما كانش عليك تجيبي هادي حيت هادي غير ديال السقف وديال الديور من برا.
قال لي هذه ماشي ديال البيوت، انت باغا دير هذا بيت وتجلسوا فيه واصلا اللون مغموق. قال لي انت خصك ديري شي حاجه اللي فرح اللي مفتوحه. المهم قال لي الصباغه دابا انا نجيبها لك دخلها يعني في الحساب، غير قياس باش غادي يصبغ لي هذا البيت بوحدها، وداك الكري غادي يبقى عندي نصبغ به من برا وحتى من بعد عاوتاني نصبغ من برا على الزنقه وشويه بشويه. الحمد لله صافي جيت نجمع روينتي هنايا. قال لي خصك ترشي الماء في الارض باش ما يكرمش ديك البسيمه، ما تكرمش على الارض. ايوا انا راه كنت نعست بنياتي البنات وخرجت نحك هاد الشي باش تبقى ليا بعدا فاش يجي الغد ليه عندي يلقى فين يتحرك وفين يمشي ويجي وتكون الارض يعني نقيه، وحتى انا نخفف عليا البنات الروينه، لانه البنات الدار عندي ولات كلها تراب وحالته، ونجمع ونعاود ونجمع ونعاود، وكملت ليا بهاد الترابات وهاد السيمه. وتعرفوا البنات الصغار يجيو يخرجوا يلعبوا برا يدخلوا نغسل ليهم ويخرجوا عاوتاني. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم كلشي يفوت ان شاء الله، وكيف قلت لكم دائما راني فرحانه وحق الله العظيم ان شاء الله يا ربي. بغيت غير يمتاز تالي ونقاد ونحس غير بانه ما بقاش كيف الاول. راكم شفتوا في الاول كيفاش كان، راه لا حياة لمن تنادي، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. والحمد لله من نقص منه داك الربوج وداك الزبولات حاشاكم عزكم الله كامله. المهم بقاو بنياتي يلعبوا هنايا، نبقاو نجلسو نديرو كليسان، نجلسو نتجمعو هنا في الليل، لانه الدار الداخليه البنات مزموطه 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 بزاف، ما تقدرش تريحي. مع انه ديجا كانت عندي الكليمه ولكن ما بقاتش خدامه، خصها تصايب ان شاء الله. ولكن الكليمه كتاكل الضو بزاف، لذلك اللهم يعدي الانسان يعدي بالصندالة حتى يجيب ربي الصباط. والحمد لله انا راني جالسه قدام الباب دابا كنمونطي الفيديو من بعد ما كملت شغلي كامل. ايوا ولا اله الا الله محمد رسول الله. كملت هنايا يعني الشيء الثقيل انا حيدته. وراه كتشوفوا البنات احتراما ليكم كيكونوا تا خوتي الدراري كيتفرجوا لابسه البيجامه، راه بيجامتي طويله يعني احتراما. راه وليت كنمشي باللورانيه، كنضرب اللورانيه مارشي ريال كنرجع. ايوا باش الانسان على الاقل احترمت واحترم. والحمد لله لاله يحجبنا، راني انا كنسجل الصوت وشادني الضحك على مارشي ريال. والحمد لله دائما وابدا. ما دراش مني قلة الصواب، انا راه فيا الضحك البنات والله القسم فيا الضحك بزاف لواحد الدرجه ما كتصورش وحق الله. غير لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. فمي ياكلني فمي ياكلني راني ما نصيبش ما نصيبش ما نصيبش. ايوا الحمد لله. اي صافي نغسل هاد الكراسي ديالي ونجمع هاد الروينه ديالتي ونخلي الباب يدخل لي الغربي الغربي ولا كيدخل واحد الغربي زويون. وهاد الحديدات كاملين راني فاش سيقت قبل راني كلهم غسلتهم. هاد الحديدات بقات لي الحديد داك الزنق القصدير ديال السقف هذاك باقي لي تا يكمل البيت ان شاء الله. وغندير ليه الشطابه والتيلو جافيل وندير واحد السلم د الحديد ونطلع نكرم ليه الحاله ان شاء الله باش ما يبقى فيه لا غبره لا والو. حتى لحقاش كان معشش بحال تقولوا ما عرفتش كانت فيه بوصيحه وعائلته كامله والله. ايوا هنايا الغزاله ديالي غنقول لكم روينتي لدابا راني كملتها. غنخليكم مع التتمه الفيديو ان شاء الله والاصلاحات ديالي الغدا ان شاء الله. والسلام عليكم.